اذا بسم الله الرحمن الرحيم، تتمه ديال الفيديو السابق. دابا خلق قاعده البيانات بالنسبه لتطبيق الحركه الانتقاليه. التطبيق عبر الويب غنديرو يكون اون ابليكاسيون ويب باش اي واحد يقدر ياكسيدي لهذا البروجي هذا. اذا بعد ما درنا واحد التحليل بسيط بالنسبه لمختلف ليطاب اللي غيكون عندنا، دابا ننتقلوا للكرياسيون ديال قاعده البيانات. قاعده البيانات ودائما تبداو بالجداول التي لا تحتوي على كلي اترونجير. اذا اون كومونس بار ليطاب كي نو كونتيان با لي كلي اترونجير، اذا غيكون عندنا ريجيون، عاد نديرو فيل، يكون عندنا مثلا سبيسياليتي، عاد نديرو امبلويي، عاد نقدروا نديرو دوموند في اخر المطاف. اذا نشوفوا دابا كيفاش نقدروا نكريو في اس كيو ال سيرفر اللي هو قاعده البيانات كليون سيرفر. فوالا اذا غنمشيو نوفيل روكيت. اذا ندخلوا نزيد واحد شويه من الكتابه 120 ونحاول نخدم البروجي ديالي. اذا نكري بعدا كاين واحد نكري دابا واحد، خاصني نتاكد بانني داخل الماستر. اذا غندير كرييت، نمشي هنا كرييت داتابيز وغنسميها الحركه الانتقاليه، ولا نسميها شي حاجه اخرى. كرييت داتابيز باغ اكزومبل حركه فوالا انتقاليه فوالا حركه انتقاليه بالعربيه، او انني ندير كروشي حركه انتقاليه بالعربيه اونتر دو كروشي بالعربيه يقدر يديرها. اذا غندخل هنا الباز دوني الماستر، هو اهم باز دوني في قواعد البيانات اس كيو ال سيرفر. تندخل وسطو عاد نقدر اكزيكوتي، غيقول لي بانه تكري هاد الباز دوني. غنتاكد غندير اكتواليزي ونمشي، غتكون عندي هنا حركه انتقاليه. اذا وسط الحركه الانتقاليه غنخلق الجداول ديالي ديال قواعد البيانات. ندخل عند الحركه الانتقاليه ونبدا نصايب الجداول هذه. اذا كرياسيون، دابا نمشي كرياسيون ديال لطابل ريجيون. فوالا كرياسيون، غناخذ كرياسيون طابل ريجيون. فوالا اذا كرياسيون طابل ريجيون غنمشي عند كرييت مثلا تيبل، وغنمشي غندير مثلا ريجيون. فوالا ونمشي عند القوس هنا وندير مثلا نيميرو دو ريجيون كوم كلي بريمير، نيميرو دو ريجيون غندير انت، غيكون انت، وندير ليه بريماري كي. اذا غنمشي هنا نخلق هذا اكزيكوتي. اذا غنمشي عند الحركه الانتقاليه، غنمشي عند لي طابل وغنلقى الطابل ديالي. اول طابل هو ريجيون. اذا كما قلنا هنا غنزيد 150. فوالا شوف شنو هو الطابل الثاني. فوالا الطابل الثاني ديالي اللي هو اجي نشوف هنا الطابل الثاني هو الفيل غيكون فيه نون ديال الفيل و نون ديال ريجيون كومبلي اترونجير. فوالا اذا غنمشي نخلق هذا. اذا باش ما نضيعش الوقت ندير الكوليك كونترول سي، نجي لهنا كونترول في وغنجيب هنا فيل، كرياسيون ديال لاطابل فيل. وهاد لاطابل فيل غندير ليها نيميرو دو فيل كوم كلي بريمير، وغنمشي عند دياز يعني نو ديال لا ريجيون، ولا هنا كما قلنا نيميرو دو ريجيون، ولا هنا غيكون نيميرو دو ريجيون كوم كلي اترونجير. اذا غنزيد هنا غنقدر ندير دروب. اذا هذه غندير غير النون ديال لي ريجيون، اذا نقدر نبدلها. اذا غندير ديليت ولا دروب تيبل ريجيون. اذا دروب تيبل ريجيون، فوالا دروب تيبل ريجيون باش نسيبريمي. اذا هنا سنحاول انني بور دي ريزون بيداغوجيك غنستعمل كاع لي روكيت اللي كيبيرمي دو كريي لا باز دوني. اذا غنمشي عند هنا عند نون ريجيون كوم فارشار، غنديرو غير لي نون باش ما نتقلوش على فارشار مثلا 50، ونديرو حنا الانيكود باش نقدروا كاع الا بغينا نديرو العربيه كاع تكون اكستنسيبل. فوالا بريميري كي، رجع لهاد لاطابل هذا ونكزيكوتيه. فوالا ونجي لهنا نيميرو دو فيل، ولا غنبدا انا ثاني بنون ديال لي فيل بلا ما نتقل. النون ديال لي فيل كما قلنا ان فارشار، كونترول سي، غنجيب هنا كونترول في. فوالا بريميري كي، وغندير واحد كلي بريمير اللي هو نون دو ريجيون اللي غيكون تا هو في ان فارشار
كونترول سي كونترول في فورين كي فوالا فورين كي ريفيرونسز فورين كي ريفيرونسز لا طابل ريجيون بين قوسين. اذا هنا باش نقدر نستعمل كلي بريمير اي كلي اترونجير كونترول سي غنجي لهنا كونترول في فوالا. اذا الحمد لله هو هذا. اذا كما قلنا نشوف واش نقدروا ريجيون فوالا نون ريجيون اكزيكوتي قال لي الامور عندك مزيانه فوالا. نرجع هنا ناكتواليزي نتاكد بان عندي هناك لي طابل هما بجوج هما ريجيون اللي فيه لي كولون نون ريجيون وكاين لا طابل فيل اللي فيه جوج ديال لي كولون اللي هما نون فيل اي نون دو ريجيون. اذا كما قلنا هنا نرجعوا حنا الحمد لله سالينا مع ريجيون سالينا مع فيل غيبقى دابا سبيسياليتي نيميرو دو سبيسياليتي اي نون دو سبيسياليتي. اذا غنكري هذه نحاول نشد هذه كونترول سي غنجي لهنا كونترول في ونحاول هنا ندير سبيسياليتي سبيسياليتي غتكون هنا غير النون ديال سبيسياليتي ولا نديرو ليه نيميرو كاع هو نيميرو يكون عندنا دي كود نيميرو ولا غير لي نون ديال سبيسياليتي كاع النون ديال سبيسياليتي باش ما نتقلوش فوالا. كلي بريمير لي نون ديال سبيسياليتي ديالنا هنا غيكون بريماري كي غنشدو هذا سبيسياليتي هو تخلق لنا الحمد لله سبيسياليتي. حيد هذا باش بقى ليا دابا حتى كاين سبيسياليتي بقى لنا دابا امبلويي اهم حاجه امبلويي عنده الماتريكول نون برينون دات دافيكتاسيون لي بوين والمود باس ولي وغيكون عنده سبيسياليتي كوم كلي اترونجير نون ديال سبيسياليتي. اذا نخلق هاد سبيسياليتي خلق هاد امبلويي. اذا كرييت كما قلنا تيبل امبلويي اللي هو اهم حاجه فوالا. هاد امبلويي بين قوسين انا كندير هنا وغنبدا يا بسم الله نبدا بماتريكول غيكون غندير ليه انت مثلا بريماري كي فوالا فيرغول غناخذ لو نون ديالو غندير ليه ان فارشار مثلا 50 فوالا 50 ويكون عادي. هنا ندير ليه حتى البرينون ديالنا نديرو ليه ان فارشار نديرو 50 حتى هو. كما قلنا هنا غنديرو ليه دات دافيكتاسيون ولا يكون دات تايم تيب دات تايم فوالا. وغيكون سبيسياليتي نون ديال سبيسياليتي اللي غتكون فارشار. نشوفو سبيسياليتي اشنو فيها باش نقدروا هذه اكتواليزي حركه انتقاليه لي طابل ديالنا. عندنا واحد لا طابل سبيسياليتي لي كولون نون سبيسياليتي درنا ليه ان فارشار 50. اذا ان فارشار 50 وغنديروا ليه فورين كي فورين اسمح لنا فورين كي ريفيرونسز لا طابل ريجيون. لا طابل السميه ديالنا هي لا طابل سبيسياليتي فوالا. لا طابل سبيسياليتي بين قوسين السميه هي نون دو سبيسياليتي فوالا. الحمد لله فوالا. دابا بقات لنا النون ديال نشوفوا شنو هما ها النون ديال سبيسياليتي كاينه نون ديال سبيسياليتي نومبر دو بوين لي مود باس. اذا نومبر دو بوين ناخذوا لو نومبر ديال لي بوين ويكون انت وانا ياخذ انت مثلا وغنعجبو نكالكوليو مثلا انت هو النومبر دو بوين وغيكون عندنا مثلا
مو دو باس ديال هاد لومبلويي اللي غنديرو ليه حتى هو ان فار شار باش يقدروا يسيبورتي حتى العربيه ان فار شار. مزيان. اذا كما قلنا نشوفوا واش هادشي مزيان ولا لا. اذا كما قلنا نومبر دو موان دات دافيكتاسيون سبيسياليتي، وكما قلنا واحد il permet de تيجيب لي ريجيون تيجيب لي فيل. اذا غيكون عندنا ننقلوا هذه. اذا هنا كما قلنا هنا كونترول سي غنجي فاصله كونترول في كونترول في. اذا هنا غيبقى لنا هنا النون ديال الريجيون اللي غتكون لاطابل. السميه ديال لاطابل ديالنا هو ريجيون بين قوسين. نشوف غير اش درنا في الكلي ديالها اللي هو نون ريج. فوالا نون ريجيون نون ريجيون. فوالا وتيبقى هنا غنشوفوا دابا الفيل ديالنا. الفيل غتكون هنا. نشوفوا الفيل اش فيها. شوفوا الفيل نون فيل. فوالا نون فيل. شوفوا نون فيل. فوالا اذا لي نون فيل حتى هي كاينه. فوالا لي نون ديال لي فيل. الحمد لله. اذا هذا هو لاطابل امبلويي. اذا هذا هو لاطابل امبلويي. نحاولوا اكزيكوتيو ونشوفوا واش كاين شي خطا ولا لا. هنا اذا غنحد كرييت تيبل اكزيكوتي. قال لك سيدي كاين شي اشكال اللي هو قال لك سيدي دون une même table le nom de colonne doit être unique. اذا درنا نون سبيسياليتي nombre de points mot de passe nom de région nom de spécialité nom de spécialité. اذا تيقول لي كاين هناك خطأ. le nom de colonne non spécialité de la table employée est spécifié plusieurs fois. هي متفق معك لان هنا خاص تكون عندنا فيل. خاص تكون عندنا نون ديال الفيل. قال لك هاد نون سبيسياليتي هو كاين هنا ديجا في البلاصه هذه. اذا جو ريبيت غندير هنا اكزيكوتي. والحمد لله نحصلوا على قواعد البيانات. بقى لنا دابا طابل واحد اللي هو شنو هو اهم طابل هو الدوموند. النيميرو ديال الدوموند دات ديال الدوموند وتيجر الماتريكول. شكون اللي دار هاد الدوموند هذا. اذا غنمشيو دابا نكريو واحد لاطابل اخر اللي هو كرييت مثلا كرييت تيبل دوموند. كرييت تيبل دوموند. كرييت تيبل دوموند ونفتح القوس ونجيب القوس ندير هنا مثلا نيميرو دو دوموند. غندير لي انت بري ماري كي فيرغول وغندير لا داس نتحط هذا الدوموند هذا دوموند. نتحط الدوموند غندير ليه دات تايم ولا غير دات تيب دات كاع. فوالا وعندنا شكون هو الماتريكول ديال السيد اللي حط الدوموند اللي هو انت فورين كي فورين كي ريفيرونسز لا طابل امبلويي ديالنا بين قوسين الماتريكول ديالو. فوالا اذا نشوف ان شاء الله هاد لا طابل هذا اكزيكوتي. الحمد لله ولا عندنا هاد لا طابل. اذا كرينا لا باز دوني. ديالنا قاعده البيانات تحتوي على كاع هاد لي طابل كاملين ان شاء الله اللي هما دوموند امبلويي ريجون سبيسياليتي اي فيل. اذا نقدروا نبينوا هذا دون مانيير شيما د لا باز دوني. نمشي ندير مثلا بوطون دروات نبان شيما د لا باز دوني باش يبان ليا مزيان وغنقول ليه نحاول انني نخدم بالو كاملين باش يبانوا ليا. هذه اجوتي. فوالا الحمد لله. اذا هذه هي كما قلنا نزيدو هذه واحد شويه. هذا هو المحور الرئيسي. فوالا هذا هو هنا وبقى لنا كما قلنا. فوالا اذا هي ريجيون فيل دوموند امبلويي اي سبيسياليتي.
اذا هذا شكرا على الانتباه ديالكم. ودائما الا كانت خاصنا شي حاجه نقدروا نرجعوا في لاباز دوني نزيدوها ولا نرجعوا للتحليل ونزيدوها. المهم اننا هذا البروجي نبينوا الخطوات الكامله لانشائه. اذا شكرا على الانتباه ديالكم والى اللقاء في فيديو